तो चालू क्या रहा है? चालू जनरेटर चालू हो गया क्या यहीं पर है प्रोग्राम? प्रोग्राम यहीं होगा। पप्पू लेट आई इसमें होगा ये स्टेज में बैठे रहेंगे लोग यहाँ पे होगा। कम लेट तो आ गई पप्पू اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بيد كل شيء مالك رب أني بجمالك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بيد كل شيء مالك رب أني بجمالك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بيد كل شيء مالك رب أني بجمالك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله
بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدت ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فريقنا وصاحب القوم الحافظين. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ بالله من اله النار من شر الوسواس الخناس الذي يسلك في قلوبنا من الجنة والنار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك
मुझे
सीना हजरत मुजद्दिद अल-क़ारी दादर सीना व सीना हजरत आयशा रज़ियल्लाहु सीना व सीना हजरत शाहदार नैलुल्लाही सीना व सीना हजरत आयशा सीना व सीना हजरत औलिया सीना व सीना सीना व सीना व सीना सैयद हजरत मोहम्मद सैयद आमीन